مساء الخير، عسلامة. رؤوف ماهر، الفنان الشاب الصاعد، النجم المتألق في عالم الفن، مرحبا بك لأول مرة في ولاية المنستير وفي مدينة بوحجر تحديدا، في حفل خيري لفرع اتحاد التونسي للمرأة لمدينة بوحجر ولانطا وصيادة. رؤوف ماهر، أنا نحب نشكرك قبل كل شيء على حضورك على الحفلة المزيانة، على هالدعم من انسان قبل ما يكون فنان، دعم للاتحاد ودعم للحالات الاجتماعيه. اكيد المداخيل نتاع الحفلة هذه ماشية كما قلنا للحالات الصعبة وللعائلات المحتاجه. رؤوف ماهر الفنان، انا سعد جدا بلقائك على راديو الرقي الثقافي، وان شاء الله اكيد باش تتعدد لقاءاتنا. لو تعطيني هكا بعد الحفلة وبعد الجو اللي شفناه، رايك في الحفلة ورايك في الجمهور. سعد، من كل شيء شكرا على حسن الضيافه. حبيت نتوجه تحية لكل اهالي بوحجر واللي جونا من الصياده ولمطه ومستير، وشنو زيدوا؟ وسوسه والمهديه وقصر هلال وكل جوك، تبارك الله. ساعة شرفت بكم الكل، شكرا على حسن الضيافة. هذا أقل واجب اليوم نلزموا نعاونوا به. هذا أشوف من الآخر، بالنسبة لي أنا ما نحكي على روحي، أقل حاجة إن نجم نقدمها للناس اللي تستحق يوم الفنان رؤوف، خاطر قبل ما نكون فنان ديما نحب نكون إنسان، وما دام ربي يعطيني حب الناس، أقل حاجة اليوم نجم نعاون بها الناس، نحب نخليها للناس. ورغم التعب والظروف، اموري النفسية تعب شوي، يعني surtout ظروف اهلنا في جرجيس قاعدين يعانوا من مشكل اللي ممكن مش فاهمين الموضوع بالضبط، هم يحكوا في موضوع اخر والناس مش بالهم يحكوا على اولادهم اللي في الحلقه، وهو موضوع مختلف تماما على هذا يعني. ولكن الفنان اليوم يلزم يفرح الناس، والحزين لازمنا نضحكوه. وهذا هاك شفت اليوم معناها كان جمهور راقي برشا ونسوني التعب الكل، ان شاء الله تكون عجبتهم سهريه. هاك شوف معناها تعب وصوتي تعب وشوي فيهم معناها نتعب ويهون عليهم التعب. بارك الله عليك. انا هنا باش نقول لك كلمة سي رؤوف، باش نقول لك الفن والثقافة تجمع وسياسة تفرق. ان شاء الله ديما ملمومين بالفن وبالثقافه وبالفنانين وبالمبدعين التوانسين التوانسة وبالنجوم اللي كيفك. ان شاء الله ديما نشوفوك هكا في حاجات مزيانه، وان شاء الله ديما داعم المراة التونسية والطفل التونسي، واكيد باش نحكيو في برشا حاجات قدام ان شاء الله. نشكرك انت ونشكر مدام روضة محمودي طبعا، رئيس الفرع الاتحاد، اللي هي كانت السبب في وجودك لاول مرة في ولاية المنستير. ان شاء الله رؤوف، راديو الرقي الثقافي يتمنى لك كل النجاح والتوفيق ومرحبا بك في كل وقت في الساحل وفي تونس، من بنزرت الى تطاوين. شكرا لك، يعطيك الصحه.